ازيكم جدعان، عاملين ايه؟ انا النهارده بعمل فلوج جديد مع المهندسه جيسكا. لا، خلينا نتحرك شويه عشان في عربيه هتعدي عليه، عشان العربيه هتعدي على وشين دلوقتي. مش مهندسه دي تريقه، مش مهندسه جيسكا طبعا، مش مهندس بلوتير. فمهم، فاحنا دلوقتي رايحين محل جنب المكان اللي بنعيش فيه جديد. انت قلت جديد. بعمل ايه؟ رايحين ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل فيديو؟ جماعة ده فلوج ان كيس. هو ما قالش انا قلت بعمل فلوج. بتعمل فلوج؟ مش فاكر. المهم هنروح دلوقتي مكان سوبر ماركت لطيف اسمه سوليفان، هوريهولكوا دلوقتي، يلا بينا. ده بقى المكان اسمه سوليفانز جروسريز، هو محل يعني جروسريز جنبنا، يعني لطيف. غالي يعني؟ يعتبر غالي شوية بس مش زي كورنر ماركت. فاكر الأغنية بتاعت أحمد اسمه إيه؟ مش عارفة إيه، عادي يعني. عايزاها ده؟ ماشي. اتفضل اتفضل. ماشي، اتفضل اتفضل. يعني مش عارفه ايه يعني. هنجيب احلام البنيه يا جماعه، كل انسان طيبين. فبرضه هنوريكم ازاي البنيه بيتعمل، عشان لو في حد ما عندوش فكره، ما اعرفش الموضوع، ما جالوش خبر البنيه بيتعمل ازاي، هنعرفكم البنيه بيتعمل ازاي. لا يا جماعه، الموضوع البني ده ان شاء الله هيبقى الناس اللي فاشله اللي ما بتعرفش تطبخ، مش ان احنا بنقول عليكم حاجه وحشه ابدا. لا يا جماعه، صح، احنا بندعمكم محترمين. هنا ازاي تعملوا بانيه، ايه تعملوه، احنا اللي عاملينه. طبعا في حاجات يعني، في زبده وفي بابا. دي اسعار من السب يا جماعه، مش موجوده في كل مكان. ما تفتكروش ان دي اسعار امريكا، لا، ده ارخص بلد، ارخص ستيت موجود. يا ساتر. تعالى ندخل من حته تانية، عشان ممكن نروح من ناحيه تانية. طب احنا، انت محتاجه بانيه بس صح؟ انت محتاجه فراخ بانيه بس صح؟ هنجيب كام حاجه كده، حاجه ممكن تجيبي مثلا كوندمنتس اللي هي المايونيز وحاجات زي كده. لو احنا عايزين شويه مايونيز صح؟ احنا قاعدين على مايونيز، ما عندناش فكره بالظبط احنا محتاجين ايه، بس احنا بنجيب. في واحد في كان عارضين مايونيز كتير هنا، مش عارف ده ممكن يبقى ارخص ولا لا. ده كويس. ده اسمه بلو بليت. عندنا ماستر. ايوه يا جماعه، محدش بيعملها. عندك عايزه مسترده؟ انا ما بحبهاش. بتحبها انت؟ عندك كاتشب اصلا؟ عندنا كاتشب؟ لا ما اظنش. خلصنا؟ لكن مش كانت ازازه كبيره؟ ايه؟ طب ايه، انت عايز تجيب حاجه كبيره ولا حاجه صغيره؟ انا ممكن نجيب حاجه صغيره بس حاجه نظيفه. اوكي. ايه رايك؟ فراش الماركات المضروبه دي. هاينز؟ خلينا في هاينز. حاجه لطيفه يا جماعه، هوريكم ازاي تعملوها. ده ب 3 دولار تقريبا؟ طيب. وده تقريبا 77 سنت زياده. خلينا ده؟ ماشي. اسمها باستا سالاد، مش عارفه عمري ما شفت حد عملها في مصر، يمكن انا بس امي اللي ما كنتش بتعملها، مش عارفه الصراحه. بس جيب ماستر صغير كده. ماشي. ولا مش عارف يعني، مش فاهم هاينز. يعني طب ما هاينز صغير، ما انت بتقول الصغير، بتقول الصغير فرق ما بينه مش كتير. صغير ده 50 سنت. 50 سنة. 50 سنة؟ 50 سنة. عمرك يفضل يمسك. هقول لك اعمل 50 سنة. اول حاجة حضرتك. يا جماعة، للناس اللي ناسياني انا مين ومش فاهمة جيسكا، انا ليه دخلت في الموضوع. جيسكا دي ما كنت موجودة في اول فيديو. انا كنت موجودة في اول فيديو. اسكرول يا اسطى تحت كده، انزل تحت كده، خلي بالك ما تنزلش قوي عشان ما تقعش خالص. ما تقعش. خلي بالك امسك نفسك. نكت نكت نكت. طبعا عندهم لحمه بقى يعني متجهزه شيش طابوق يعني كده على ستورز. لحمه حرام، لحمه اللي انت عايزه، لحمه كلابي، لحمه فخادي. لا لا مش فخادي، ده لا بنيت. طبعا عندنا على الفراخ بريست، ده مش متقطع جاهز يا جماعه، مفيش حد اساله اقول له قطعه، انا اللي هروح اقطعه. بونلس سكينلس بريست فيلي، تالي هو ده. ايه رايك؟ تقريبا اهو. هو ده احسن ولا ارخص ولا اغلى ولا ايه؟ ده حتى بيقول لك اهو 2.35 للباوند. ده 3 دولار. ده اغلى للباوند. اخد ده طيب؟ ده بقى ده بس ده ايه؟ بونلس برضه. بونلس برضه. اوكي طب ما فيش عارف. بس ده اكتر. لا. ده اكتر. لا ده كام باوند؟
هما الاثنين واحد؟ اه ده سعر السعر نفسه. ماشي كده ارخص صح؟ هو مش ارخص، هو بنفس سعر الكاونت. امال ايه ده ارخص؟ عشان الكميه. لا يا عم خد الكميه. هو ده 3 باوند بالظبط. و 3.99 للباوند بس. عندنا باستا وعندنا عايزين عيش عايزين عيش و جبنا الموتزاريلا. ما عندنا ليه؟ ما عندناش سلايسز؟ عندنا ما معناه خلصناها؟ فعلا؟ يا ساتر انا ما اعرفش يا جماعه الصراحه قوي. مش عارف يا جماعه ماركو وراك ولا لا، بس عندنا حاجه كده بتعمل حاجه ساعه. اه فاونتن ماشين ده هبقى اوريها لكم. هنوريكم ازاي ليه بقى؟ ما اعرفش بتجهزوا العزومه ولا ايه مش فاهمه، بس عادي يعني شاركونا الحجز. طب هو مش هنا ولا العيش هنا ولا هنا؟ العيش ناحية تانية. انا عارف العيش، انا عارف هو فين. طبعا ده عنده حاجات مجمدة كتير، يعني وجبات مجمدة كتير. ده كنز؟ اه ده مينيت ميد. اه مش لازم، احنا هنعمل الاسمين درينك ده. انا مش شايف شايف اسمه ده. لا مش شايف التشيز دي. ممكن تبقى هناك، ممكن تبقى لعبة هناك. التشيز هحطها في التلاجة زكي. العيش تحت اهو، العيش اخر صف ده. شفت اني مش ماشي في مشوار غلط اصلا. اكتر قول فين بقى؟ اهو مثلا الهامبرجر بانز طبعا عندهم 8 متهيألي كفاية صح؟ اه ده ياكل ياكل مرتين لو ولا اربعة مرتين سندوتشين كل واحد. ماشي اوكي خلينا نرجع بقى هناك عشان لف وارجع تاني. ده بقى روستد بيناتس وكلام الادب ده، كل الحاجات يعني كل الحاجات ان شاء الله. انا بحب اوريك يا جماعه الشوبينج اكسبيرينس في اماكن مختلفه. ايه موجود برضه؟ ايه طب يا جماعه معلش سؤال بقول لك كومنت، لو انتوا عندكم الاوريو اللي بيبقى فيه كذا طبقه، شايف الابيض ده بيبقى فيه طبقه الابيض، بيبقى فيه الطبقه دي بينت باتر، بينت باتر، وبيبقى فيه طبقه تانية تقريبا اللي هي بتاعه الاوريو اللي بيبقى لونها ميكس وكده. اه مش عارف ايه، مش عندنا. اه في جولدن. ايه رايك نجيب واحد ولا اللي انت عايزه؟ الفاميلي سايز مع الديسكاونت دولار تقريبا. ولا اصل احنا هنحل ده فعلا يا جماعه، يعني الديسكاونت ده حقيقي يعني زي عندنا في مصر. يعني بس هو بيقول لك هو بس يعني بست اصلا وربع بقى بدات ب 5.38 الا كان ب 10 بس نزلناه بقى ب 9.99 جنيه. ولا عايز اجربي كوكيز؟ مش عارفه حاسه ان الكوسكيز دي ولا دي احلى. شيبس هوي جميله. انا اقول لك احلى واحده ايه، اقول لك احلى واحده ايه، سوفت شانكي. لا تشيوي. انا جربتهم كلهم اصلا. لا انا فعلا جربتهم كلهم. ليه يعني؟ كان عندنا تشيوي اجمل واحده دي مفتوحه شويه. جربيها تدعي لي فعلا. هذا فعلا شيبس هوي يا جماعه دي عامله زي الكوكيز بس معموله بقى شركه كبيره بتعمل حاجات مختلفة. وعلى كلهم مفاتيح يا مايك، مفاتيح شكلهم بس الرابر مفهومولة كده بس دي. بس مش مفتوح. عايز اجرب الاثنين؟ صبتي؟ ادن نو. طب واحنا لو جبنا اوريو هنجيب دي؟ مش عارف بينات بطر دي غريبة. نجيب ده اسنشلز براند مختلف. براند ايه؟ هو ده ايه؟ ده اوريو، شركة اوري. اه ده حاجة تانية؟ شركة مختلفة. خلاص بقى بلاش اوريو. اه بارخص. بلاش اوريو؟ ماشي انت عايزها. احنا عندنا ايس كريم. اه. ساعة. اه. واحنا قلنا احنا بنعمل اكل بنات. احنا كده كده بنعمل اكل عادي بس يعني احنا بناكل بنادمين وبنعمل اكل.
بس النهارده جاي لنا واحد زميلنا صاحبنا من زمان. زميلنا زميلي زميلنا صاحبنا. انا عندها زيت اه عندها زيت كويس اه اه صح ولا ايه؟ اه تقريبا اه تخدنيش لو ما عندهاش انا ممكن ارجع عادي يعني جنبنا يعني. فالجبنه تبقى هنا في مكان معين. بقول لك ايه، حتى نبص على السبايسز اللي احنا خلصت عندنا اللي انا كنت بحبه. ممكن نبص على الجبنه الاول. ايوه اما عن الجبنه اه هناك. هتجيب بقى ايه بقى؟ عندك السلايسز، عندك ال ارخص جبنه. ارخص جبنه هادي ده؟ اه صح. انا شفته مش عارفه شكله كده بيقول لك هادي تقريبا صح؟ تقريبا اه شوب فاليو مش عارف ايه سلايس تقريبا اه اهو ده ارخص حاجه دولار وحاجه. احنا بنحب رخيص قوي للاسف يا جدعان. ما عندناش حاجه، ما عادش عندنا حاجه في مصر اللي هو بجنيه وحاجه او بجنيه اصلا. فهنا عادي انك مش عارف حاجه بصراحه. هم اللي يقولوا يعني جدع. هو احنا عاملين يعني؟ لا انا ما كنت يعني موجود في مصر. الدنيا كانت اقل المفروض تبقى احسن من 3 سنين. المفروض الدنيا كانت تبقى احسن. المفروض ببص على العصير ليه؟ ببص على العصير ببص. ما اوعى تحسسني ماشي. عايز اجيب بقى فلفل ولا حاجه؟ احنا عندنا بصل بيتعمل مع البنيه. اه احنا هنعوز الفلفل عشان حاجه واحده، عشان سلط. اه اجيب ده وخلاص؟ لا ده غالي قوي. اه طب ايه؟ احنا ما عندناش فلفل خالص. هو بيتعمل من ايه؟ بيعمل له بتاع عليه بصل، تحط عليه السلط، تحط عليه فلفل، مايونيز. عندنا فلفل من ده صح؟ عندنا؟ لا ما عندناش؟ ما اظنش. اصل انا لو جبت هجيب واحده. ماشي يسوها لي بقى، يحطها لي بقى على مثلا بالحساس بتاع الدهن. ماشي عملتها لي كده كويس. اه ماشي. واحنا هو بيتحط عليه كده وبيتحط عليه، ممكن تعمل عليه بيض مسلوق تقطعيه بيتحط عليه بيبقى عادي. يا ولادك اه شفت لك والمصحف حاطه فراوله غاليه فراوله ب 7 دولار يا جماعه. يعني 7 دولار ليه؟ اخليها ب 10. بس بقى كده كده كفايه حاجات. ويلا بقى نعمل نروح لحاسب. خدي بقى يمين. هو ده بكام؟ استني كده. هو ده كان بكام؟ البتاع ده بكام؟ مش فاكر. خليها بص عشان بس يا جدعان دي خدعة بسيطة تعرفك ازاي تجيب حاجة كويسة. في واحد هناك عاملينها ب 399 وده تقريبا ده عايز يجيب اللي هناك. هاينز اه ده ما اظنش ان ده بقى بنفس السعر. اه صح معرفش اظنش. ايه ماشي كده. عندي البتاع ده اللي جبناه ده كان ب 377 بس البتاع الاكبر منه ب 399 فعلا ممكن نجيب بقى ب 399 بيها حاجات حلوه لطيفه كده على الجنب. بس مالناش دعوه بيها عشان احنا جبنا اوريدي حاجه. ده ب 22 سنت زياده. بصوا يا جماعه بس عايز اوريكم هاينز. ايه ده؟ توماتو كاتشب. ماشي شكله غريب. اوريكم حاجه يا جماعه. بانكن يا جماعه. بانكن؟ بامكن. بامكن. لازم تتفوا وانتوا بتنطوا عشان تنطوا. ده عشان الحلوة. عيد الحلوة. عيد الحلوة. حلوين. ايش؟ بس. هو بتحط عليها بطاطا؟ بطاطس؟ بوتيتو سالاد. اه بتحط عليها بطاطس. برضو يا جماعة الناس دي بتعمل بطاطس. طب احنا ما عندناش بطاطس، احنا عندنا بطاطس. يعني انا بحاول اوريهم حاجة ما بيشوفوهاش في مصر. انت بقى بتشوش عليا. احنا عندنا بطاطس. لا ما اظنش بتتفرج على بطاطس يا ما باستا سالاد وبوتيتو سالاد. باستا سالاد وبوتيتو سالاد دي حاجة تانية. ماشي خلاص معلش بقى. طباخ قديم اصلا. طباخ قديم اصلا. المهم يلا بقى نروح لحسن. 30 سنة في المهنة.
يلا نروح نحارب نفهم ايه الفرق ما بين البطيخ والكوسه. لا اسمعي بس نروح نروح نحاسب وقلت يلا نروح نحارب نحارب ناخدهم من جنب نطلع يا جماعه بالبتاعه دي عايز تروحي ممكن ناخد مش عارف شكل فاضي مفيش حد هنا اصلا مفيش حد هنا بس كده بقى لو جماعة حد شايف ان انا بسوقها وحش فده لان انا ما بعرفش اسوق اوكي معاكي كارت البنك بتاعك معاكي البضاعة معايا طبعا عندهم ايس كريم لطيف يا جدعان ثلاجة ايس كريم مليانة طبعا ما فيش حد هيجيب كتير منها في الشتاء ايه ده بس كده كده طلعنا كل حاجة حطيناها على ال احنا مش جايبين حاجات كتير يا جماعه عشان ينزلوا بنجيب حاجاتنا الاساسيه من وومارت تبقى دليفري فده يا دوبك بس عشان تنسيش البتاع ده السكان ده اقول لك دلوقتي الحاجات اللي جبناها دي هقول لك كام هتعمل لك بس ده ايه ده هو ده هو ده هو ده يعني 34 و 19 سنت ده ليه احنا مش بنجيب ريموف رايت ده ليه احنا مش بنجيب كينج ده ده كل حاجة I think so is that all two bags okay thank you very much بس كده خلصنا كده يا جدعان بس لطف لطيف لطيف هنروح بقى يا جماعه ولما نبدا في الاكل ان شاء الله هنوريكم ايش يا جدعان احنا اكلنا وعملنا الاكل ونسينا نسجل واحنا مش نسينا نسجل وانا زميلنا ده جه عشان ياكل معانا ونلعب يعني لعبه كده مثلا كنا باشمهندس جوسكا اهي كنا بنحضر فيلم وزوسكي بتاع مونستر انك ولا مونستر يونيفرسيتي فاني حضرناه وطبعا هي دلوقتي بتشغل مونستر انك مش كنت هتنام المهم فهوريكم في صورة كده حطها في حتة معينة ان شاء الله باذن ربنا عن البنيه اللي احنا عملناه لطيف ده كان الصراحه جميل جدا انا خلاص بنام يعني من الارهاق والاكل اللطيف بس حبيت بس اقفل الفيديو من البورش من اللي هو البورش اللي هو كان اللي جنب البيت كده اللي هو امزه بالقونه كده بس بالعربي اسمه بورش مش عارف البورش بالعربي ده تقريبا حاجه تانية المهم فالدفايه بتاعتنا صراحه يعني بيت لسوانا شغال الصورة كويس بالنسبة للجو هنا بتلبطك يعني بس يا جدعان اتمنى يكون الفيديو عجبكم للأسف ما عملناش الطبخ ده اللي كنا المفروض نعمله بس عملناه بس ما صورناهوش المرة الجاية يا جماعة ان شاء الله بقى المرة الجاية بقى ربنا يسهل وان شاء الله ممكن اعمل حاجات تانية بقى انا ممكن اعمل فراخ بعملها انا بطريقة شخصية جميلة في الاير فراير بس يعني اوريكم الموضوع ده بعدين اتمنى يكون الفيديو عجبكم لو عجبكم اعملوا لايك سبسكرايب عشان تحضر حاجات لطيفه جميله ظريفه الكلام ده يعني
وشيروا وبعطوه للناس اللي هو بصوا لو بتعملوا ايه شوف ما عملوش حاجه ما عملوش حاجه خالص. وبقى كومنت قول لي بقى ايه رايك جماعه. انا حرقت البلو بتاعتي. لو حرقت البلو بتاعتها بال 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 بالكندل بالشمع زعلانه طبعا. ما حدش يروح يجيب شمع يا جماعه. الشمع غلط وغالي وعلى ايه في الاخر هتحرقوا نفسكوا يا شعركوا. وانا حرقت اوريدي حته من شعري. يا تحرق شعرك يا هتحرق نفسك يا تحرق نفسك فبلاش بلاش حلاقة. stay safe. تخرجش برا البيت لو الجو ساقع. لو الجو حلو انا عارفه ان الجو حلو دلوقتي في مصر. ما تجيبوش كاندلز. جوش كاندل اوعى تجيب كاندل ورا. المهم ايش كده. نشوفكم في فيديو تاني. سلام.